عداله ما اسعر 30 سنه بعد كده تخرج تاخد 10 300 جنيه ما ينفعش. احنا السيستم بتاعنا 200 جنيه لحد دلوقتي ينفع يعني تخدم هي 30 سنه وتاخد معاش 200 300 جنيه اخلاقها ولا صغيره يعني لما اصلا كبرت دلوقتي اخرج ازاي اخرج لمصر على معاش قليل حرام انت ونص احنا بنكون هنا هم بيبقوا 8 ونص 9 10